خالص وما بقاش فيه صوت. ومن اللحظة دي بدأت واحدة من أكتر القصص المرعبة في التاريخ البحري. بداية اللغز كان الجو هادي والبحر في حالة سكون والدنيا كانت رايقة، وفي وسط المحيط كانت سفينة أمريكية شغالة على جهاز اللاسلكي، وفجأة لقطت نداء استغاثة من سفينة مش معروفة، وبعدها الإشارة اختفت ومفيش أي تفاصيل تانية. الطاقم الأمريكي صدق الإشارة فوراً وبلغ السلطات الأندونيسية، وتم تحديد الموقع من آخر إشارة خرجت من السفينة.